هذه ألذ وأحسن تحلية اللي تقدري تحضري، كتجي بنينه بزاف. سجلوها عندكم حيت ضروري غتحتاجوها في رمضان، واهم حاجة انها بمكونات بسيطة وكتجي بنينه بزاف، ما غاديش تشبعوا منها، وكتجي كريميه كتذوب في الفم. متاكدة غادي تعجبكم. والا كنتوا اول مرة كتشوفوني فمرحبا بكم. واول حاجة كناخذ 3 الكيسان ديال الحليب، كنزيد ليهم 3 المعالق كبار عامرين ديال السكر، sachet ديال vanille، 2 معالق كبار ديال النشا، 3 المعالق ديال الدقيق اللي كيخلي القوام كريمي وكيجي شاد في راسو، معلقه صغيرة ديال القهوة. كنحرك كلشي على البارد، عاد كنديرو فوق العافية حتى كيعقد. من بعد كنزيد 6 القطع ديال الشوكولاتة البيضاء، وكنزيد معلقه كبيرة ديال الزبدة، وكنخلط حتى كيذوب كلشي. من بعد كناخذ les biscuits، اي نوع ديال البسكوي كتفضلوا، كنغطسوه في الحليب. من بعد كنستفو في ال moule، وكندير طبقه ديال البسكوي وطبقه ديال الكريمة اللي وجدت معاكم، ومن بعد كنزيد طبقه اخرى ديال البسكوي، عاد كنزيد ثاني طبقه اخرى ديال الكريمة. كنبقى مستمرة بنفس الكيفية حتى نكمل الطبقة ديالي كاملين. وهنا في الطبقة الثانية درت الفرامبواز اللي كان عندي في المجمد، كيبقى اختياري ولكن كيجي بنين مع الكريمة. وكنزيد الطبقة الاخرى ديال البسكوي، من بعد طبقه ديال الكريمة، واخر طبقه هي طبقه ديال كريمة الشوكولاتة اللي غنخليها لكم اسفل الفيديو. صافي، وكندخلها للثلاجه على الاقل ساعة حتى تشد راسها. بالصحة والراحة. المكونات غتلقاوها اسفل الفيديو.